ألبيرتا أحلى مما كنت أتخيل. كل مكان منروح عليه منلاقي المكان اللي بعده أحلى وأجمل. فهي رحلة بدنا نروح على مكان ما عرفت شو بدي أسميه. بحيرات الزمرد، بحيرات الفيروز، الجنة. تابعوا معنا هي الحلقة حتى تتعرفوا على هذا المكان وتشوفوا كيف الجي بي اس خلصنا من مخاطر كبيرة باللحظة الأخيرة في المغامرة اللي كنا عم نعملها هنيك. اعملوا لنا لايك واشتركوا معنا بالقناة ويلا نبلش بالرحلة تبعتنا. هاي هلأ نحن هيك قربنا نوصل على كناناسكس والمناظر رائعة وخلابة. هاي هلأ هيك نحن طالعين من متنزه واترتون ورايحين على كناناسكس لحتى نشوف الأبر كناناسكس ليك ونتسلق بعدها لحتى نوصل للراوزن ليك. You have arrived. هلأ نحن قدام أبر كناناسكس ليك. المنظر خرافي ساحر يصعب وصفه يا جماعة، شي رهيب. نحن طالعين من بحيرة أبر كناناسكس وطالعين هايكينج، يعني مثل مشي مع شوية تسلق، مو تسلق شوية، ل راوزن ليك. هي البحيرة بيقولوا إنها من أجمل البحيرات في ألبرتا. طبعا الواحد لازم يكون حذر ومتحضر لأنه هي الغابات مليانة دببة. لازم يكون معكم رشاش تبع فلفل. هذا يعتبر مثل سلاح، حتى لما الواحد بده ياخذ هذا الرشاش لازم يعطي الهوية تبعته لحتى يعطوه اياه، لا سمح الله اذا اجى على عين انسان بيعميها. لكن سلاح جيد ضد الدببة. كمان مهم كتير الواحد يكون منتبه لناحية اللبس، فلازم يكون جايب أحذية مثلا مخصصة للتسلق، لأنه في أماكن كتير فيها طين. بعض الأحيان تضطر تمشي على أماكن فيها أغصان، وهي الأغصان بتكون رطبة ومبللة، فإذا ما كان الواحد لابس حذاء خاص للتسلق ممكن يتزحلق، يؤدي لا سمح الله التواء بالساق، أو يعني مشاكل صحية ما هي سهلة. سامعين؟ لا أنا عم بسمعه، هي شلال يا جماعة.
معظم الطريق طلوع بهذا الشكل، فطلوع قاسي يعني تقريبا ساعتين 3 أو 4 حسب صحة الواحد وعزمه، كلها معظمها طلوع بهذا الشكل. لذلك أنا بنصح أي حدا بده يطلع على هي القمة يطلعها من وقت مبكر جدا حتى ما يوصل للقمة بوقت الغروب ويكون في خطر كبير بالنزلة. وانت ماشي في الجبل كل شوي بتلاقي نبع مي، وكل نبع مي أحلى من الثاني. مهم واحد يكون معه مي، وجبة خفيفة مثلا ياكلها على الطريق. مع بعز الصيف هذا ثلج، انه المنطقة مرتفعة وما بيجي شمس لهون بين الأشجار. كمان مهم جدا لما واحد بده يجي على هيك مغامرة يكون محضر حاله بشنطة ظهر مثلا، يكون فيها سكينة، يكون فيها أدوات دفاع عن النفس. رشاش الدبابة مهم جدا، ولازم يعني تعرف شلون تستخدمه، بس انتبهوا جدا هذا الرشاش إذا اجى رزازه على العينين معناته في احتمالية كبيرة بالعمى، اللهم عافينا. متعة رهيبة يا جماعة المشي بالغابة، البحيرة على يمينك، الأشجار على يسارك بأشكال وألوان، شيء رهيب. معلومة كتير مهمة، هي المنطقة ما فيها أي تغطية، فبدكم تنتبهوا كتير لما بدكم تطلعوا تتسلقوا، ما حدا يكون لحاله، أقل شيء شخصين، إذا أكثر بيكون أفضل، لأنه ما في تغطية نهائيا. لو واحد لا سمح الله صار معه أي شيء فما في وسيلة اتصال بأي حدا. للأسف يا جماعة مضطرين نرجع، ما راح نكمل الطريق لأنه الليل قرب يصير، وإذا صار الليل ونحن على القمة بدنا تقريبا كمان حوالي ساعة ونص أو ساعتين لحتى نوصل للمكان اللي كنا فيه. وخطر جدا المشي بالليل لأنه المناطق جدا وعرة، ولأنه هي الأماكن مليانة بالدببة وفيها أسود جبال حسب المعلومات اللي وصلتنا. الشغلة الثانية أو المعلومة الثانية واللي هي كتير مهمة، إنه حتى لو جوالك ما فيه تغطية الجي بي اس بيكون شغال، لأنه اتصاله بالأقمار الصناعية مباشرة. وهذا الشيء جدا مهم لأنه ممكن يبين لك أنت وين موقعك بين بحيرة الأبر كاناناسكس ليك والراوزن ليك. وهي شغلة كتير مهمة لحتى يخليك تعرف تتخذ قرارات ويجنبك مخاطر كبيرة. نحن لو ما انتبهنا للجي بي اس ولقينا بعد تسلق ساعة ونص إنه نحن لسه بأول الطريق، كنا راح نضل مكملين، لأنه محسبين إنه الطريق راح ينتهي بعد شوي، وراح نضل نكمل ونكمل ونكمل ونوصل لهنيك يكون الدنيا ليل ونضطر ننزل بالليل، وهذا الشيء طبعا جدا خطر. أنا بعتبر إنه الجي بي اس بفضل رب العالمين نجانا من ممكن مخاطر تكون كبيرة. أتمنى تكون هاي المعلومات فادتكم، وأتمنى تشاركوها للكل اللي بحبوا المغامرة، لأنه هيك معلومة ممكن تنقذ حياة إنسان أو تبعد إنسان عن مخاطر كبيرة. أنا أوصيكم ما تنسونا من اللايكات وسبسكرايب إذا ما كنتم عاملين سبسكرايب، ونشوفكم بمغامرات تانية وبمعلومات تانية مهمة كتير. مكان ساحر، مكان رائع، بيجنن يا جماعة، بيجنن. هيك هلأ بنكون وصلنا لنهاية رحلتنا. هذا المكان تركناه بس مخيلتنا لا زالت عنده.